الماسورة ديت خاصة بإطفاء الحريق. إنذار الحريق عبارة عن إيه؟ يعني افرض إيه لا قدر الله حصل هنا وهيحصل إيه بعد كده؟ لا قدر الله لو حصل حريق، الدخان أول ما يطلع من الأرض الحساس اللي هيركب في السقف أيوه هيحس بيضرب إنذار على اللوحة. طيب السرقة تضرب في المبنى كله، واللوحة تعمل يبان إيه؟ للراجل اللي يكون موجود على اللوحة رقم المكان بالظبط، يروح يبص فيه فيجي يطفي هنا، يجي يشوف في إطفاء يطفي أو يبلغ أيا يكن. ودي طبعا يعني مرحلة من مراحل الجودة طبعا، يعني دي من لوازم التأمين، ده من لوازم الجودة. طيب يا سيدي بارك الله فيك. طب انتوا عملتوا كلية قبل كده؟ عملت. كلية ايه؟ آخر كلية عملتوها ايه؟ أنا كنت عملت الزقازيق، عملت العاشر من رمضان، لأن اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنا فاكر كان سكن البنات اللي هو في القاهرة. طيب ايه اللي ممكن نخلي بالنا منه يا باشمهندس؟ يعني مكتب زي مكتب العميد ده هيولع عليه بعد الظلم اللي فيه وبعد الافتراء، لكن ايه اللي ممكن يولع فيه؟ احنا بنعمل شيء هنا ولا بالكهرباء ولا ماس ولا غيره؟ معلش ما فيش اي شيء يضمن، ممكن شرز كهرباء من مشترك لا قدر الله، من محول اسمه من مكيف. بس هي زياده تامين بس. يعني انتوا بتعملوا احتياطكم حتى اذا حصل مكروه لا قدر الله، يبقى انتوا واخدين كل الاحتياطات والتدابير، بالاسباب، وان ما حصلش حاجه ما يكون لخير ان شاء الله، ما يحصل حاجه باذن الله تعالى. طيب شكرا جزيلا يا باشمهندس وبارك الله فيك. موفق ومعان يا باشمهندس، وخلي بالك من الكهرباء، موفق ومعان ومأجور ومسدد ان شاء الله، خاصة مكتب العميد اهم حاجه. بسم الله ما شاء الله. السلامة يا شيخ أحمد. السلامة يا شيخ أحمد. يا صافتي نخلي بالنا من التدابير اللي بيقولوا عليها ديت بقى، ما نولعش يعني الولعة لا عندي ولا عندك، وتبطلوا افتراء على الناس، تبطلوا افتراء عشان الافتراء ده هو اللي هيولع في المكان. جميل المشترك ده يا باشمهندس، كويس عشان خاطر عشان يتلاشى الكشاف بتاع الكهرباء. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. شفت ما بنشغلوش المكيف ده، التكييف دي ما بنشغلهاش لأنه يقال إنه قوي وبيأثر على مكنة التصوير، وإحنا طبعا ما يخلصناش إن إحنا نأثر على مكنة التصوير، فبنقول يلا يعني إيه، ربك سبحانه وتعالى يبعث بالمكيفات من عنده. حاجة هتخلي بالك من المروحة اللي جاية ديت. بحسب هتخلي بالك منها يعني. بسم الله ما شاء الله. يعني ما عندكش اي حاجة عايزة جافيز بالمرة واحنا عايزين الناس دي هنا، يعني نستفيد منهم اي مزمار باي حاجة. يعني هي الطيبات لله برضه. شفت كل واحد له تخصص، الامور توسد الى اصحابها.
يعني الماسوره دي هتكمل لغايه اخر المكتب وتدخل الغرفه اللي بعدها. طب والحمام اللي في الاخر ده؟ يعني ده مش خايفين عليه لا يولع ولا حاجه؟ يعني ما دام في ميه خلاص. لا مش هيولع، وايه اللي هيخليه يولع؟ ربنا يستر. والله كتر خير الجامعه يا اخي، كتر خير الجامعه اللي هي يعني بتعمل حاجات احتمال تحصل واحتمال ما تحصلش. شيل يا باشا كراسي ولا يهمك، خليها تنور.